هذا فركو يطلع جني. فركو. يبا اطلب واتمنى. من انت؟ انا الجني مال الفانوس. وانا هم اعرفك بنفسي. منو؟ انا مسؤول كبير كبير كلش في الحكومة. اردعناكم. لا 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 حجي، وين رايح عايفني؟ مسؤول؟ ولا مسؤول؟ يعني ما تحتاج لي؟ لا بالعكس، وانا اللي احتاجك. انا رايد امنية واحدة من عندك. شنو؟ خليني لاطش بالمنصب، ما اطلع من عنده ابد. زين، كون لازق بالكرسي لزق.